انا هاد المقادير عطاتهم لي واحد الصديقة ديالي معنا في المدرسة، كتجيبها لنا الصراحة تجي رائعة، والصراحة من اول ما درتها صدقت معايا، كنقولها من هذا المنبر شكرا لك. وهذا هو الشكيل ديالها، تنتمنى ينال اعجابكم. لما لا نجربوا حلوة الغراف، حلوة زمان ديال، ونخليكم مع الفيديو. تنتمنى تنال اعجابكم، بارطاجيو الفيديو اللي عجبكم مع الاهل والاحباب، ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. خليت لكم الراحة، الى اللقاء.